إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اتقوا الله عباد الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، إن الزواج عقد مقدس وميثاق غليظ، ينبغي على الزوجين إقامة حدوده وأداء حقوقه. قال تعالى: وأخذن منكم ميثاقا غليظا. قال المفسرون: الميثاق الغليظ النكاح، أخذتموهن بأمانة الله واستحللتم فروجهن بكلمة الله. والعلاقة بين الزوجين تقوم على الرحمة والمودة لا على القسوة والشدة. قال الله عز وجل: ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة. والعلاقة بين الزوجين مبناها على الفضل والسماحة لا على التدقيق والمشاحة. قال تعالى: ولا تنسوا الفضل بينكم. يقول السعدي رحمه الله: وهذا إرشاد عظيم نافع في جميع المعاملات، أنه ينبغي للعبد فيها ألا يستقصي في كل شيء، بل يجعل للفضل محلا، فكم حصل بهذا الفضل خير كثير وأجر كبير وراحة فكر وطمانينة قلب. والسعادة الزوجية مطلب لكل زوج وزوجة، ولا يتحقق ذلك إلا بطاعة الرحمن والتوبة من الذنوب والعصيان. ففي الحديث: والذي نفس محمد بيده ما تواد اثنان ففرق بينهما إلا بذنب يحدثه أحدهما. قال بعض السلف: إني لأعصي الله فأرى ذلك في خلق دابتي وامرأتي. ومن أعظم أسباب السعادة الزوجية العشرة بالمعروف، فهي أبقى للمودة وأدوم للصحبة. قال الله جل وعلا: وعاشروهن بالمعروف. قال ابن كثير رحمه الله: أي طيبوا أقوالكم لهن وحسنوا أفعالكم وهيئاتكم كما تحب ذلك منها، فافعل أنت بها مثله، كما قال تعالى: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. ومن العشرة بالمعروف استعمال الرفق بين الزوجين. قال صلى الله عليه وسلم: إذا أراد الله عز وجل بأهل بيت خيرا أدخل عليهم الرفق. وفي العشرة بالمعروف حسن الأخلاق مع الزوجة. قال صلى الله عليه وسلم: أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا، وخياركم خياركم لنسائهم خلقا. وفي الحديث الآخر: إن من أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا وألطفهم بأهله. قال أهل العلم: فيه الحث على معاملة الزوجة بالإحسان إليها وطلاقة الوجه وكف الأذى عنها والصبر على أذاها. وخير الناس من صبر على أهله وأسرته واقتدى بنبيه وقدوته. قال صلى الله عليه وسلم: خيركم خيركم لأهله وأنا خيركم لأهلي. ومن حسن العشرة أن يتعاون الزوجان على مسؤولية البيت والأسرة، فكلكم راع وكلكم مسؤول عن رعيته. سئلت عائشة رضي الله عنها: ما كان النبي صلى الله عليه وسلم يصنع في بيته؟ فقالت: كان يكون في مهنة أهله، تعني خدمة أهله، فإذا حضرت الصلاة خرج إلى الصلاة. ومن العشرة بالمعروف حفظ الأسرار الزوجية، فإن إفشاء الأسرار يهتك الأستار ويعرض الأسرة للأخطار. قال صلى الله عليه وسلم: إن من أشر الناس عند الله منزلة يوم القيامة الرجل يفضي إلى امرأته وتفضي إليه ثم ينشر سرها. ومن حسن العشرة بين الزوجين أن يعمل كل منهما على إزالة أسباب الهم والغم عن الآخر وإدخال السرور عليه. فإن النبي صلى الله عليه وسلم لما أصابه الخوف وخشي على نفسه
قالت له زوجته خديجة رضي الله عنها: كلا أبشر فوالله لا يخزيك الله أبدا. ومن حسن العشرة بين الزوجين النفقة على الزوجة واحتساب الأجر في ذلك، وعدم تضييق الزوج على زوجته في النفقة حال الساعة. قال صلى الله عليه وسلم: دينار أنفقته في سبيل الله، ودينار أنفقته في رقبة، ودينار تصدقت به على مسكين، ودينار أنفقته على أهلك، أعظمها أجرا الذي أنفقته على أهلك. وكذلك ينبغي على الزوجة ألا تشق على زوجها فيما لا يقدر عليه. قال سبحانه وتعالى: لينفق ذو سعة من سعته ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله لا يكلف الله نفسا إلا ما آتاها. ومن حسن العشرة عدم أخذ مال الزوجة إلا برضاها، فلا يحل مال المرأة إلا بطيب نفس منها. قال تعالى: يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. ومن المعاشرة بالمعروف الصبر على مشقة الحياة الزوجية والحذر من الاستعجال بالطلاق. قال الله عز وجل: فإن كرهتموهن فعسى أن تكرهوا شيئا ويجعل الله فيه خيرا كثيرا. قال ابن كثير رحمه الله: أي فعسى أن يكون صبركم مع إمساككم لهن وكراهتهن فيه خير كثير لكم في الدنيا والآخرة. يقول أبو الدرداء رضي الله عنه لزوجته أم الدرداء: إذا غضبت فرضيني، وإذا غضبت رضيتك، فإذا لم نكن هكذا ما أسرع ما نفترق. بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم، ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله على إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وأن محمدا عبده ورسوله. أيها المؤمنون، من العشرة بالمعروف بين الزوجين أن يتذكر كل منهما محاسن الآخر ويتغافل عن مساوئه، وبهذا تدوم الصحبة وتستمر المودة. قال صلى الله عليه وسلم: لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر. قال الأعمش رحمه الله: التغافل يطفئ شرا كثيرا. ومن العشرة بالمعروف بين الزوجين أن يتزين كل منهما للآخر، فإن العين إذا استحسنت منظرا أوصلته إلى القلب فحصلت المحبة. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي النساء خير؟ فقال: التي تسره إذا نظر وتطيعه إذا أمر ولا تخالفه في نفسها ومالها بما يكره. يقول ابن عباس رضي الله عنهما: إني أحب أن أتزين للمرأة كما أحب أن تتزين لي، لأن الله يقول: ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف. هذا، وصلوا وسلموا على الرحمة المهداة والنعمة المسداة نبيكم محمد رسول الله، فقد أمركم بذلك ربكم في محكم تنزيله، فقال وهو الصادق في قيله: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على نبيك محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم احشرنا في زمرته وأدخلنا في شفاعته وأحينا على سنته وتوفنا على ملته وأورثنا علمه وأورثنا حوضه وأسقنا بكاسه شربة لا نظمأ بعدها أبدا، وارزقنا مرافقته في الفردوس الأعلى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن الصحابة أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم فرج هم المهمومين ونفس كرب المكروبين واقض الدين عن المدينين واشف مرضانا ومرضى المسلمين. اللهم آمنا في أوطاننا وأصلح أئمتنا وولاة أمورنا ووفق ولي أمرنا وولي عهده لما تحب وترضى، وخذ بناصيتهما للبر والتقوى. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.